انا صار لي 4 سنوات 5 اريد التقي باي مسؤول، الله جابك. متوفرين. والله العظيم الله جابك. إيه، خير. انا دخيل الله ودخيلك. خير، ماكو شيء. انا ضابط بالجيش العراقي، قدمت على كليه الاركان وانقبلت الحمد لله والشكر، بس صار اشكال، زوجتي توفت، صار بهذاك الحمد المرض لله، الحمد لله. وانسحبت من الكليه. عندي اطفال اثنين، واحد عمره 10 وواحد 5، ولحد الان ما تزوجت. هسه مو مشكلة شنو الزواج. المطلوب؟ مطلوب أنا زوجك شنو؟ والله انا زواجي ابنك؟ وهديتي. لا لا. عارف. استاذ. نعم. فسيدي اريد من خدمة من عندك، الخدمة هاي ما تنسي. شنو؟ اريد موافقة من جنابك اروح لدولة مصر، موافقه. على الاركان؟ اي والله. اي مو بيها شروط هي. انا مستوفي الشروط. خلي اسمك، تليفون. من الله ومنك. راح ادز السكرتير الشخصي. نعم بني سيدي. كريم. نعم سيدي. إيه، بيشوف الضوابط، اذا تنطبق عليك بها استثناء نقدر نسلك.